عليكم الخوت ومرحبا بكم في épisode جديدة من البودكاست ديالكم Footboard. Ça parle foot et ça parle aussi débrief de match. كيف ما شفتوا، البارح المغرب لعب ضد البرازيل et je pense que كلشي خدا la réponse ديالو par rapport à la fameuse question اللي كلشي كان كيسولها: واش المغرب était la surprise de 2022 ولا vraiment on mérite notre place en top 7 ديال classement FIFA؟ Et donc شعيب غادي يقول لنا شنو كيبان ليه، اش كيبان لك شعيب؟ Déjà السلام عليكم نجلاء، السلام tout le monde. J'espère تكونوا فرحانين كاملين بحالي من بعد le match. Je suis déjà content de dire que حنا كمغاربه ما بقيناش كنرضاو اننا غير نلعبوا في كاس العالم وما نديروش النتيجه، ولينا aussi وقال بزاف ما عجبهمش التعادل. Ah oui, mais bien sûr. Et c'est une réponse à ta question الاولى اللي هي واش المغرب confirma. Je pense المغرب دار اكثر من la confirmation. المغرب بين العالم انه 2022 c'était que le début. ودابا on arrive en tant que nation اللي عندها الفرص ديالها، الحظوظ ديالها انها تمشي لابعد نقطة في كاس العالم، وعلاش لا ماشي التتويج كيف ما قال السي وهبي البارح في la conférence de presse. Oui, il a dit que carrément حنا ماشي، انا ما غاديش نسني. قالوا لي واش غادي تسني وتاخذ ال demi-finale، زعما c'est bon توصل لل demi-finale؟ قال لهم non، انا باغي نمشي اكثر من demi-finale. Et c'est ce qu'on cherche en fait, c'est ce que cherchait aussi الجامعة ملي investit في le projet ديال le football في المغرب. Exactement, et je pense التعيين ديال المدرب بحال وهبي اللي déjà خاد l'expérience وربح كاس العالم مع المنتخب اقل من 20 سنة كيبين الطموح اللي عندنا، que on n'est pas là pour faire les figurants, mais on est clairement là pour déjouer les pronostics, pour essayer d'aller chercher cette Coupe du Monde, إن شاء الله. Je pense aussi que ça va donner la confiance للعابة، même si راه هادوك لعابة ديال groupe A والاخرين c'est des U20, mais en fait ان كونك تكون مع مدرب اللي vraiment رابح la Coupe du Monde، اللي vraiment عطى حلول، حيت شفناه durant la Coupe du Monde ديال U20، راه كانوا des fois les mi-temps الاولين ما كيدوزوش هما هادوك، كيعطي حلول في mi-temps الثانية كيخلق الفرق، بحال الماتش ضد les US. Donc je pense que مثلا حتى les joueurs, ils vont se sentir en confiance. وهادشي vraiment شفناه في الماتش البارح. Je pense ال première mi-temps, de toute façon كلشي شاف كيفاش لعبنا في la première mi-temps. Surtout les 15 premières minutes. Ah oui, le Brésil n'existait pas face à nous les premières 15 minutes. On dominait largement, تونتينا شحال من مرة على ال poteau. كون كانت عندنا شوية ديال l'altruisme في الانهاء، كون كانوا اللعابه شوية كيلعبوا مع بعضياتهم اكثر وكيكومبينيو مع بعضياتهم اكثر، كنا نقدروا نخرجوا بنتيجة احسن في الشوط الاول. شوف، كنا غنديروا ديك 2-1 اللي قلت لكم، والله خوتي زعما الصراحه. ولكن قدر الله ما شاء فعل، درنا ال 1-1 اللي اللي قلتي انت دابا. شعب فرحان حيت هو اللي رابح. Du tout pas, du tout pas. Pourquoi? حيتاش tu vois le match الا عاودتيه، je pense avant le match j'aurais été content. الا قلتي لي قبل الماتش تاخذ 1-1، نقول لك ناخذ 1-1 وندوز. Mais من بعد ما شفت المجريات ديال الماتش، notamment quelques joueurs, on en parle, بوعدي. بوعدي خيالي، تبارك الله ما شاء الله، mais c'est un talent اللي je pense que فرنسا غيبقى فيها الحال اننا خديناه اليوم. Et d'ailleurs, je pense la plupart كانوا كريتيكاو بوعدي. مزيان اللي جبتي هاد النقطه، لان بزاف au début كانوا كيقولوا بوعدي راه ما جا المغرب حتى خلاتو فرنسا، حتى ما تسوقاتش ليه، حتى هادي حتى هادي. Mais je pense que البارح بين ليهم la volonté اللي كانت عنده en tant que مغربي، en tant que مغربي sur terrain, je dirais pas juste joueur pro ولا juste. تبارك الله الدري à 18 ans tu fais ça، ما شاء الله. انا بعدا البارح عجبني في ال milieu ديالهم. هما justement كيبغيو يديروا ديك الكره، يطلعوا بكره من العمق، mais genre هرس ليهم كلشي. انا j'ai pas vu كازيميرو البارح كيف ما موالف كيدير مع البرازيل. Eh oui, effectivement, je pense que tu fais bien de le dire. حيتاش دابا je suis sûr que Deschamps يشوف الماتش ديال المغرب، بوعدي يلعب على les 3 milieux défensifs اللي عندهم. شكون عندهم؟ عندهم كونتي en fin de carrière، عندهم تشواميني وعندهم رابيو. Clairement بوعدي, c'est pas juste sa prestation البارح qui me le fait dire، ولكن راه السيد راه تبارك الله 2 ans هو régulier، لعب Champions League، فرقته قدرت تربح ريال مدريد. اليوم taille patron في ال milieu terrain، تبارك الله ما قديناش نشوفوا كاع ال milieu terrain ديال البرازيل في ال première mi-temps. Exactement. Et c'est un travail collectif, bien sûr. Il faut aussi saluer la prestation de العيناوي, aussi la prestation de Bilal Khannous, de Mzraoui, تبارك الله. ناري فكرتيني، قلتي العيناوي وانا نتفكر ديك الكره اللي كانت او كنت ماركات او عرفتي باقي دابا قشعريره. Mais sinon, faut aussi saluer le travail ديال الحاج مزراوي. Ah oui. مزراوي، رافينيا خويا مات، ما بقاش بان، دارو في جيبو. واش شفتي رافينيا؟ C'est drôle parce que la première mi-temps, Rafinha كان لعب plus en numéro 10. Oui, كيف ما قلنا في اخر épisode justement. سدوا عليه العيناوي وبوعدي، سدوا عليه، ما دار والو techniquement. رافينيا قال شنو، je vais me repositionner côté droit. Oui, je pense. Côté droit. Mais après لقى الحاج مزراوي تماك. Non, الحاج مزراوي تبارك الله. Ah, c'est génial, c'est génial. Et en plus, مزراوي, je pense, c'est le joueur اللي je pourrais نريتيه parmi les premiers اللي vraiment كيدخلوا sur terrain مع المنتخب كيعطيو. Il a été ديما régulier مع المنتخب. C'est vrai, je ne me souviens pas d'un match اللي قلت فيه ان مزراوي كان عيان مع المنتخب. اه، ولا مزراوي ما هواش ولا مزراوي. Je peux bien sûr me tromper, je peux bien sûr me tromper, mais فاش كنفكر بحال هكا ما جانيش لراسي شي ماتش اللي مزراوي كان عيان فيه ولا ما كانش في. En fait, les matchs اللي en fait, le moment où je pense مزراوي ما كيكونش قادر انه يلعب، ما كيدخلش في التشكيله. Je le vois pas في التشكيله, je pense، حيت le fait que انك كتلقاه ديما il est aussi régulier، و déjà دابا ولينا كنشوفوا فيه aussi الختوريه ديال اللعب، ça veut dire ولات عنده une expérience، كيلعب معاك ب l'expérience، ما كيلعبش معاك غير ب شنو كيعرف ولا شنو كيدير. Moi, franchement, مزراوي chapeau bas. يلا on en parle de الافكار التكتيكيه ديال السي وهبي، حيت évidemment شفنا التحول من 2022، الفرقه اللي كتقلب غير على انها techniquement كنا كنعسوا اللور، كنديروا هجمات مرتده، كنبنيو من le côté اللي كان عندنا triangle ديال حكيمي وناحي زياش، هي الحاجه اللي كنا كنبنيو عليها وكنا كنحاولوا نلعبوا les contre-attaques. اليوم وهبي ال mi-temps الاولى طبق نفس الافكار اللي شفناهم مع النرويج في ال match amical. في ال mi-temps الاولى pressing طالع في les 15 minutes، وشفنا ال résultat ديال ذاك ال pressing ان البرازيل ما كانوش قادرين يعطيو deux trois passes متابعين. Oui, ما رابحينش en confiance. Oui, on les forçait à faire des erreurs، كنا كنريكوبيريو ال deuxième balle ديما، كانوا اللعابه ديما affûtés. تبارك الله، ال pressing اللي دار الخنوس في poste اللي ماشي ديالو، لعب ف l'aile. الخنوس ما دويناش عليه، mais par contre البارح كان incroyable، حيت باش تلعب 90 دقيقه، je pense que الا شفتو الخنوس كيفاش شحال لعب من ال terrain كمساحه، je pense لعب الجهه ديالو كامله aller-retour. و je pense كانت une masterclass من وهبي، حيتاش كيف ما قلتي المره اللي فايته فاش كنا كناناليزيو ال match، le fait ان البرازيل بيردات ويسلي في توعات خلاها انه الخطوره ديالها كامله تكون من الجهه ديال فيني. يعني il suffisait انه فيني تخنق، ما يشدش كواري بزاف، وهنا فين كان un travail vraiment مزيان ديال ابراهيم دياز وديال بوعدي اللي كانوا كيرجعوا يروبليو فاش حكيمي كان كيطلع، انهم ما خلاوش يلمس كواري بزاف، والجهه اللي المقابله ما كانش هذيك الزياده العدديه اللي كان كيخلقها ويزلي. Oui, انشيلوتي حاول يخلق هذيك الزياده العدديه فاش repositionna رافينيا، ولكن كيف قلنا راه مزراوي حطو في الجيب. Mais c'est aussi véridique de la qualité de فينيسيوس اللي اسمح لي مصباح، انا كنتسناك دوي تقول les propos ديالك على المغرب، ولكن راه دويتي على فينيسيوس. انا راه لابسه ال tenue ديال الريال ال saison كامله، وراه اعصابنا تحرق ودمنا تحرق، وهذا الشيء، ديك la finition اللي شفنا ديال فينيسيوس البارح مشاش من كيعطيها لك في ماتش من 20. إيه. En fait, البارح, pour être honnête, البارح Vinicius, mais c'était pas le meilleur joueur sur terrain, mais c'était, je pense, le plus efficace، اللي بدل un changement، اللي دار un changement في الماتش لانه غير به النتيجه، parce que جاتو فرصه وبير بدل بها النتيجه. ولكن خويا فيني، الله يرحم لك الوالدين، واخا انت ما غتشوفش هذا البودكاست، ولكن حرام عليك داكشي اللي كدير لينا وسط ال saison. Non, mais effectivement, الحاجه اللي excuse-moi, pardon، الحاجه اللي غادي نقول انه واحد la statistique اللي je sais pas واش بنادم تبعها، في les 7 premières minutes, فينيسيوس, c'était le seul joueur في ال terrain اللي ما قاس حتى كره. Les 7 premières minutes كنا دايرين un vrai pressing، كيف قلت لك كنا Je pense راه برازيل ما قاسوش كره. Oui, كنا دارسينهم. كره، شي جوج ثلاثه. كنا دارسينهم parfaitement، عارفين exactement فين كتكمل الخطوره. شدينا فينيسيوس. فينيسيوس, je pense دقيقه 15 راه يلا قايس deux balles، deux balles اللي c'est des passes en retrait. يعني tellement خلينا البرازيل ما عارفاش كيفاش دير تخرج من داك le pressing اللي كان étouffant، que وليتي كتشوف باكيتا برجلو اليمنى كيعطي بالون طويله باش يحاول يقلب على ايغور تياغو يشدها براس باش يلا يحاولوا يديروا. يعني خربقناهم، ما بقاوش دوك les mécanismes ديالهم اللي كانوا موالفين بهم، ما vraiment ما تلفوا. Et c'est justement هادشي اللي قلنا البارح، c'est que الفوضى المنظمه ديال البرازيل جيتي خربقتيها بتنظيم. حكمتي واحد التنظيم، حكمتي المنظومة ديالك وعرفتي كيفاش تلعب بها، automatiquement واحد كيلعب ب les individualités. حاجة اللي خصك تحضي منها هي بحال هذاك البالون اللي جا لفيني ولا هذا، mais à part ça الا خربقتيهم، شوشتي اللعابه على دماغهم، basta. Mais le ballon ديال فيني، le ballon ديال فيني راه اي لعاب من غير فيني، je pense راه اصلا ال xG ديالو يقولها لك راه كان عنده 0.1 xG، يعني هذيك الكره راه يقدر يعاودها 10 المرات يلاه يماركيها مرة واحده. وثاني حاجه، c'était pas c'est اول مرة فاش قاسها فيني بحال هكاك، اول مرة خسرنا la deuxième balle. ما عرفناش نريكوبيريو، خرجوا اللعابه من ال poste ديالهم. فيني ب la qualité individuelle اللي حنا عارفين عليه مشى un angle vraiment fermé، حاول يفتحوا لراسو وماركا but اللي كان ضد مجريات المقابله. Exactement، et aussi ما نساوش اننا نذكروا حتى بونو اللي مسكين انتحر على الكره اللي كانت عند رافينيا. خويا ديوب، جمع راسك. J'allais en parler. Deuxième mi-temps, je pense بنادم بزاف قال باللي راه il y a eu une baisse de rythme ولا de régime de la part de la sélection marocaine، ولكن انا je pense que هذاك c'est un travail de gestion من عند المدرب، حيت الا شفتي الفرقة في 30 درجه الحرارة في نيوجيرسي، مستحيل تبقى دايرة هذاك الضغط وما تاكلهاش physiquement. انا je pense، après je peux me tromper، mais je pense que المدرب il leur a dit معليش نقدروا نلعبوا ب un bloc ما طالعش بزاف، ما نهبطوش ال bloc بزاف ونبريسيوهم في المناطق ديالهم، نرجعوا شويه، نحاولوا نكونوا plus gestionnaires في l'effort physique، parce que de toute façon كيف قلنا وكيف غنعاودوا نقولوا، عندنا un 11 titulaire qui est vraiment au-dessus، clairement au-dessus، donc غنحاولوا نجيريوهم باش يلاه يشدوا معنا البطوله، surtout que البطولة تزاد فيها ماتش. Oui، je pense que حتى المدرب كان عنده une vision du long terme، انه ما كيشوفش غير ان le fait انك غتربح البرازيل، mais راك مازال غير في دور المجموعات، donc تقدر تطلع انت الثاني، تطلع انت الاول، تطلع انت احسن ثالثه، donc عندك بزاف ديال les chances. Par contre الى تبليساو لك اللعابه ولا عطاو كلشي وحرقوا la carte ديالهم، فهمتي، حرقوا كلشي في premier match، ما غاديش يبقاو معاك longtemps، surtout que c'est واحد المدرب اللي فاش دار الندوة الصحفية ديالو عرفنا انه باغي disputer شي حاجة اكثر من demi-finale، et pour ça وانت عندك غير 11 titulaires، faudrait quand même تحافظ على اللياقة البدنية ديال اللعابه ديالك. Je pense on a eu ce qu'on voulait من واحد الناحية devant البرازيل، c'est de se confirmer en tant que منتخب. C'est vrai que oui، الدراري c'est sûr que كانوا كيقلبوا على الربح، parce que ça se voyait فيهم، في طريقه لعبهم، في كل شيء، في كل شيء، في كل شيء. Vraiment on le voyait في الدراري، mais par contre حتى هاد التعادل c'était pas un truc اللي غيكون ضرنا ولا هذا، بالعكس on s'est confirmé en tant qu'équipe et اللي جاي غيكون مزيان. Oui. المهم هو نحافظوا على اللعابه. Je pense très sereinement، l'analyse اللي غنعطي الماتش، c'est que on a su être meilleur quand on devait être meilleur، يعني عرفنا كيفاش نكونوا حسن في الوقيته اللي كان خاصنا نكونوا حسن من البرازيل، وضغطنا وخلقنا فرص اللي كنا نقدروا نكونفيرتيهم وكنا نقدروا نربحوا ال mi-temps الاولى باكثر من واحد. ما جابش الله. ال mi-temps الثانية عرفنا كيفاش نعانيو، parce que ça aussi il faut le savoir، الفرقة اللي كتعرف كيفاش تسوفري، كتعرف كيفاش تشد الضغط المعاكس، كتعرف كيفاش تشد. وتبارك الله اللعاب اللي غنسالويه هو شادي رياض، اللي يا ربي حفظوا لينا في هاد la Coupe du Monde وما يتوعدش. En fait كاع اللعابه. حيت تبارك الله، autant ديوب، je pense que tout le monde l'a remarqué. Je vais pas être méchant, mais Diop كان كيرجع بزاف الكواري لبونو. Je pense que المدرب غادي يعالج هاد النقطة هادي. C'est sûr que possible غير حيت son premier match en Coupe du Monde مع المغرب. Oui، bien sûr، bien sûr. شفتي حتى اوناحي، je pense il était pas en forme بالنسبة لاوناحي اللي كنعرفو مع المنتخب، mais je pense que c'est juste le premier match و quand même je pense qu'il y a quand même de l'espoir في اللي جاي. Oui، pour revenir à mon point، Shadi Riyad، au contraire، il est très à l'aise ballon au pied. Il connaît pas ce que c'est que la pression. لعاب اللي تبارك الله un défenseur central واللي عنده في رجليه، يعني كيعرف يخرج من الضغط، كيعرف يدريبلي الا كان خصو يدريبلي، ses passes sont très justes، il est très adroit. تبارك الله à l'image de notre milieu de terrain اللي لا في la récupération، لا في la précision des passes et cetera. Juste كيف قلنا في الاول، les derniers gestes، surtout اوناحي، mais je pense que ça va s'améliorer، ما حدو غيبدا يكبر حتى هو مع la compétition. Genre on en a raté deux ou trois اللي on aurait pu convertir، mais globalement je suis très content de la prestation que j'ai vue. Donc pour clôturer le sujet، Chouaib فرحان بالمغرب و tu penses que vraiment c'est un très très bon début، si j'ai bien compris، من la prestation ديال المغرب البارح قدام البرازيل. Ah oui, je suis très content. Je suis vraiment très content, الحمد لله. Et هذا un début. Ce n'est que le début. حنا عارفين باللي في المغرب on n'a jamais gagné notre premier match في la Coupe du Monde. Et même scénario que 2022, on commence en égalisant contre la Croatie. Avant, on a gagné de la confiance. دابا, on a gagné de la confirmation. Et c'est top بالنسبة للمنتخب الوطني المغربي ديالنا. Les amis, وصل l'épisode la fin ديالو. نتمنى انكم حتى نتوما تخليو لينا les avis ديالكم في les commentaires، تخليو like، تشيريو مع صحابكم et surtout ما تنساوش abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد بما يخص ال football et surtout دابا في l'édition spéciale World Cup. كنسلم عليكم وكنقول لكم نشوفكم في les commentaires.